يا الله يا الله يا الله، الاعلام هذا يا الله. نيتك مو صافية يا قوه. انت بس لو قاعد على الكرسي مثل العالم ما تفيك، انت كأنك نادي. مثل يلا هاي المقدمة حكيناها. اليوم ويانا احد مشاهير ال social media، الاستاذ محاسن من دولة فلسطين. تحياتنا الى الاخ محاسن. اهلا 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 محاسن. قاعد يتخيل نفسه على ال stage، محاسن ينطي بوسات ويوزع بوسات على الهواء، نسى هو داخل البرنامج وبالاستديو. المقدمة حلوة الصراحة، ما شاء الله. كيف حالك؟ الحمد لله. اخ محاسن، شلونك؟ اخبارك؟ ان شاء الله زين. الله يخليك، شكرا على المقدمة الحلوة وعلى البرنامج الرائع. أصلا يعني بصراحة برنامجكم من ملايين المتابعين، وأنا من أشد معجبين البرنامج، يعني بنطر باليوم عشان أتابع حلقتك أنت بالذات. أنا بالذات. تحياتنا لك وشكرا لك يا محاسن. وكان اسمه محاسن ذات غيرين، اسمك محاسن فوق لو ما اسمك محاسن. صحيح. والله هو قال اسمه محاسن، اسمه محاسن حبيباتي. محاسن، السؤال الأول اللي يطرح نفسه وكل جمهورك دائما يتساءل عليه بطريقة أو بأخرى، هو من هو محاسن؟ والله أحكيكي بصراحة ببساطة كثير، محاسن تربى وترعرع بعائلة كثير فقيرة. أيوة. عائلة حزينة. أي نعم نعم. عفوا، يعني عم تضحكي حضرتك يعني؟ لا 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 لا، لا مو يمك. هذا المخرج واحد ما يعني قاعد يعني كلام يجي باذاني، مو يمك الموضوع ده يقول على ال cut، على مود الاعلان. حاسس هو انسان.